على واحده منهم او مايل على الاثنين. يبقى انا دلوقتي الحالات بتاعتي يا اما مستوى عامل كده وبالتالي عامل كده. يبقى ده عباره عن ايه؟ عباره عن ولنفترض انها ورقه والورقه دي عامله كده. عامله كده يعني ايه؟ يعني موازيه للصوره وموازيه للارض، او بمعنى اصح عموديه على الصوره وعموديه على الارض. ايه اللي عمودي وايه اللي موازي؟ الورقه دي فيها كام خط؟ 1 2 3 4. لو جينا في الوجه هنلاقي فيه كام خط موازي وكام خط عمودي؟ 2 و2. يبقى الخط ده والخط ده ضلهم لو جه في الواجهه هيطلع خط شبههم بالظبط. طب لو ما جاش في الواجهه بقى في الارضيه هيطلع 45. طب دول عمودي على الحيط، لو جه في الحيط هيطلع 45. طب لو جه في الارض هيطلع شبه. يبقى دي الحاله اللي هي المفروض حاله خاصه. نفس الوضع ده لو كانت الخط ده معمول كده او المستوى ده معمول كده بقى عندي الضوء جاي منين؟ الضوء في كل الاحوال جاي 45 درجه مايله على الارض و45 على الوجه زي ما احنا متفقين قبل كده. الضوء جاي في الواجهه كده وجاي في الواجهه كده في البلان كده. فالضوء ثابت، ما تقعدش تفكر بقى الضوء جاي منين في الشغل بتاعنا هنا. الضوء هنا جاي عمود، جاي من الوش. يعني هو المفروض يبقى 45 على الوجه؟ انهي اللي هيبقى 45 لو افترضت ان هو كده؟ ها قولي لي انهي اللي يبقى 45؟ الخط اللي فوق والخط اللي تحت. ليه؟ لان الخط اللي فوق واللي تحت المفروض ان ضلهم هيبقى 45 على الواجهه، لان المفروض الضوء جاي 45. انما ده وده هيتنقلوا زي ما هم على الوجه. ده في حاله لو كان الظل بتاعي بالكامل على الوجه. مشكلتكم بس ما تبصوش على الظل ده لان الظل ده جاي من قدام. يعني العمودي هو 45 والموازي نفسه صح؟ ولا لا؟ العمودي 45 والموازي نفسه. العمودي 45 والموازي نفسه لو نزل في نفس المستوى. يعني ايه؟ يعني اللي موازي على الواجهه ضله في الواجهه 45. طب ما هو اللي موازي على الواجهه ده العمودي على الواجهه قصدي. العمودي على الواجهه ضله 45 في الواجهه. العمودي على الواجهه ضله 45 في الواجهه. الموازي شبه. يبقى اي خط بيوازي مستوى لو ضله جه في المستوى ده شبه. سهله؟ اي خط في مستوى، اي خط موازي المستوى ضله في المستوى ده شبه. اي خط عمودي على مستوى ضله في المستوى ده على 45. طيب الحاله العامه ان ما يكونش الخط لا موازي ده ولا الموازي ده. فالحاله دي اللي بضطر اجيب نقطه ونقطه ونقطه في النص. طب تعالوا كده نراجع تاني بسرعه على المستويات بشكل عام. اول مستوى هنتكلم عليه ان المستوى يكون عامل كده. المستوى ده معناه ان هو ايه؟ ده عباره عن مستوى ايه يا جماعه؟ ورقه افقيه طايره في الهواء، يبقى موازيه للارضيه كمستوى. فيها خطين وخطين بالنسبه للحيطه، خطين عموديين على الحيطه وخطين موازيين لها. طب هو ظل الورقه دي هيجي فين؟ ما اعرفش. طب عشان اعرفه ابدا اعمل ايه؟ هو مبدئيا انت بالنظر تقدر تعرف. ازاي؟ شوف الورقه دي قريبه من الارض ولا قريبه من الحيطه. هي قريبه دلوقتي من مين؟ من الارض، يبقى ظلها هيجي على الارض. عرفت ازاي؟ ان الارتفاع عن الارضيه هنا اقل من البعد عن الحيطه. يبقى لو رمينا ظل دي هيجي كله على الارض. نجرب. عشان ارمي ظل النقطه دي كنت بعمل ايه؟ باخد اول نقطه هنا ولنفترض دي واخد 45 ومن نفس النقطه اخد 45 هنا. مين اللي قابل الاول؟ اللي فوق. يبقى انا نزلت من فوق جبت ظل النقطه، بقى هو ده ظل اول نقطه عندي. وامسك الاربع نقط التانيين اجيبهم بنفس الطريقه. يبقى انا عندي 45 من دي و45 من نفس النقطه فوق ومد، يقوم جايب لي ظل النقطه تحت. اكمل 45. طب بدل ما نكمل تعالوا كده نشوف دلوقتي الخط ده موازي للارض ولا عمودي عليها؟ موازي. ظله جه في الارض ولا في الحيطه؟ في الارض. يبقى موازي للارض وظله جه في الارض، يبقى شكله عامل ازاي؟ شبهه بالظبط. جبت نقطه منه شد بنفس الطول وبنفس الاتجاه هيجي لك الخط. يبقى انا لو جبت النقطه ده اهي بس
كل اللي عليا ان انا ارسم لاين قد ده كده من النقطه دي، هيقوم جايب لي ظل النقطه الثانيه بتاعته. طيب الخط ده موازي للارض ولا عمودي؟ طيب ظله جه فين؟ طب انا عرفت منين ظله جه في الارض؟ في نقطه منه جت في الارض، يبقى هو كله جاي في الارض. طيب هنقوم جايين راسمين نفس الخط تاني من النقطه اللي انا عارفها، وهكذا. ده نفس النظام وده نفس النظام. يعني من الاخر المستوى اللي ظله بالكامل في الارض وهو موازي للارض طلع عامل ازاي؟ جبت نقطه واحده ورحت ناقل المستوى عندها. جبت نقطه واحده ورحت ناقل نفس المستوى فيها تاني. يبقى ده كده جالي الظل بتاعي. النقطه بقى دلوقتي اللي مهمه بالنسبه لكم، الظل في انهي حته؟ ما ينفعش اهشر كله، في حته اتدارت تحت المستوى بقت هي دي الظل. دي الحاله السهله جدا. طب لو الحاله دي كانت عكس الكلام ده، يعني ايه؟ يعني كان المستوى ده بعيد عن الارض. تعالوا ناخد نسخه ثانيه عشان لما في الاخر نقارنهم ببعض. المستوى ده طلع قريب من الحيطه وبعيد عن الارض. يبقى دلوقتي الظل بتاعي ده ناويه هيجي فين ان شاء الله؟ هيجي فين؟ في الوجه، في الحيطه، في الوجه. طب نبدا نرمي النقط بتاعتنا ونشوف. ولنفترض هبدا بالنقطه البعيده 45 45. قابلت هنا الاول، طلعت راسي، بقى ده الظل بتاعي. دي ابعد نقطه وجت في الوجه، يبقى كده كده الظل بالكامل جاي في الوجه. طب عاوز اجيب ظل الكلام ده، اجيبه ازاي؟ نبدا دلوقتي. انا بجيب ظل الخط ده اهو. الخط ده انا عارف ان ظله في الوجه، يبقى المفروض هيجي 45. طب طوله قد ايه؟ مش عارف، يبقى محتاج اجيب النقطه الثانيه بتاعته. النقطه الثانيه فين؟ اهي مع ال 45 اللي هنا طلع، بقى ده الظل بتاعي. سهله؟ في مشكله في ان انا اجيب ظل الخط ده؟ طيب تمام. واحد يجي يقول لي طب انا عرفت ازاي ان هو الاثنين مع بعض هوصلهم على طول من غير ما اجيب نقطه في النص؟ احنا متفقين ان طالما الظل جه بالكامل في نفس المستوى، يا اما 45 يا اما بشبهه بالظبط موازي له. هو دلوقتي ده عمودي يبقى هيجي 45، يبقى تجيب اي نقطه منهم وتمد ال 45 تبقى انت عارف النقطه الثانيه عليه. طب جميل. انا عندي فيه كام خط شبه ده؟ 2. مين التاني؟ اللي هو ده. طيب قبل ما نجيب التاني ده، في عندي خطين تانيين دوت ودوت. المفروض ان الخطين دول موازين ولا عمودين على الحيطه؟ موازين، يبقى ظلهم شبههم بالظبط. ممكن واحد يجي يقول لي بدل ما اجيب نقطه تانيه هنقل الخط ده على طول. ازاي؟ شايفين نفس الخط اللي مرسوم هنا ده؟ هاخده مره هنا ومره هنا. اشمعنى هنا وهنا؟ ودي نقطة بدايته ودي نقطة نهاية بداية التاني. يبقى أنا كل جبت نقطة هنا وجبت نقطة هنا ووصلت الخط على طول. طب واحد مش عاوز يعمل كده، هتقوم جايب لي ظل عادي خالص زي ما عملنا. هتقوم واخد 45 من هنا و45 من هنا وتقابل بيهم خط الأرض وتطلع رأسي تقابل اللي جاي ب 45 من هنا. يبقى انا عندي اللاين ده هو الظل الثاني، ويبقى انا عندي الافقيات هتيجي زي ايه؟ بالتوصيل، او هتيجي زي ما هي موازيه زي ما احنا اتفقنا قبل كده. الظل هنا فين؟ الظل هنا كل المسافه دي. ليه مفيش حاجه اتدارت؟ لان انا شايفه كله قدامي. في مشكله في كده او في كده؟ الكلام ده بالظبط ممكن يكون معكوس لو ان انا عندي الحاله الثانيه. اللي هي ايه الحاله الثانيه؟ ان يكون نفس المستوى ده عباره عن كده.
هو اللي قلناه بس بالعكس. يعني ايه؟ يعني انا هناك كان المستوى ده موازي للارضيه، وبالتالي انا مره رميت هنا ومره رميت هنا. هنا العكس، هنا المستوى عمودي على الارض موازي للحيط. ناخد نفس الحاله تاني. هعمل ايه في مستوى زي ده؟ ارمي لي اي نقطه، ولنفترض النقطه البعيده 45. تعالوا بس نبعده شويه عشان ما يتلخبطوش الاثنين على بعض. 45 و45. مين اللي قابل الاول؟ الواجهه. نزلت تحت اداني الظل هنا. اعمل ايه بعد كده؟ لو متلخبط ارمي الاربع نقط. ارمي الاربع نقط ووصلهم ببعض. دي الطريقه العاديه خالص. طب واحد هيقول لي لا، ده دلوقتي المستوى ده موازي للحيط وبالتالي عمودي على الارضيه، يبقى المفروض ظله هيجي فين؟ انا دلوقتي لقيت ظله جه فين؟ في الارض. يبقى المفروض ان هو مش هيطلع شبهه بالظبط، ده هيطلع خطين 45 وخطين شبهه. تعالوا نرمي. انا عندي ادي اول نقطه، وانا فين الخط الموازي او الخط اللي هرميه دلوقتي؟ انهي واحد فيهم؟ عاوز ترمي ده ولا ده؟ الراس. يبقى الراس بتاعي هرمي 45 من هنا و45 اللي كانت موجوده وانزل. بقى الخط اللي انا برميه دلوقتي فين؟ هو ده. في مشكله في ده؟ طب عاوز اجيب اللي شبهه. ممكن تعمل نفس الكلام تاني، وممكن واحد يقول لي لا، ده انا كل اللي عليا هقوم مادد من هنا ل 45 واخد الافقيات كده وكده، جبت اللي شبهه بالظبط اهو. طب واحد مش عاوز يعمل كده، هترمي الظل تاني عادي خالص. هتاخد 45 و45 وده كمان، وبعدين تنزل رأسي وتنزل رأسي. يبقى أنا عندي نفس اللاين أهو. طب الخطين التانيين المفروض إن الخط الأفقي ده موازي للحيطة وموازي للأرضية، وضله جه فين؟ ضله جه في الأرضية، يبقى هيطلع شبهه بالظبط أهو. والظل بتاعي جه هنا. خدتوا بالكم من حاجة؟ هنا ده عكس ده بالظبط. يبقى المستوى لما جه مستوى موازي للأرضية وضل جه في الحيطة، طلع المعين اللي قدامنا ده ضلعين شبه بعض وضلعين 45. لما جه موازي للحيطة وعمودي على الأرض وضل جه في الأرض طلع نفس الكلام. طيب الحالة الرابعة إن يكون نفس المستوى كده بس ضله هيجي عكس الكلام ده، هيجي في الحيطة. يعني إيه؟ يعني يكون الخط بتاعي أو المستوى بتاعي عامل كده. دلوقتي ضله هيجي فين؟ هرمي ضل نقطة منه، ادي نقطة وادي التانية. حد يقول لي كده من النقطة دي اعمل ايه؟ تاخد المربع كله تاني وتحطه من هنا عند الضل بتاعك، ويبقى العلاقة ما بين الاتنين كده هي الضل. نشيك على الكلام ده ونتأكد منه. تعال ادي ضل اول نقطة، هجيب ضل تاني نقطة بنفس الطريقة، لو سمحتوا ما نتكلمش مع بعض. واخد هنا ضل دي بنفس الطريقة، واخد ضل التالت الرابعة بنفس الطريقة،
واوصل النقط ببعضها. نقطة 2 3 4 وارجع تاني. بقى ده الظل بتاعي اهشر التقاطع ما بينهم. دول الاربع مستويات بتوعنا، ودي الحالات اللي المفروض مش محتاجاك تخليك تفكر اصلا. الحالات دي المفروض لما بتيجي في التمرين بعملها من غير ما اوجع دماغي. امتى بقى نبدا نتعب شويه؟ لو كان المستوى ده مايل على الحيطه او على الارضيه. ليه؟ لو المستوى مايل امكانيه انه يبقى مايل عباره عن كام واحده؟ يا اما المستوى المفروض كان راسي كده بقى مايل كده، وبالتالي انا شايف ضلعين موازيين للارض وموازيين للحيطه، وضلعين تانيين مايلين على الحيطه ومايلين على الارض. بقى في ضلعين سهلين وضلعين صعبين. نفس الكلام لو هو مايل كده، في ضلعين وضلعين. طب المشكله الاكبر انه يكون مايل في كل الاتجاهات، ما فيش ولا ضلع ولا ضلع. نجرب. في مشكله في الحاله اللي احنا قلناها لحد دلوقتي؟ طيب دول الاربع حالات اللي هم بتوع الناس اللي ايه الطيبين. نعم. لسه انا بتكلم على مستوى، نفرق ما بين مستوى ومجسم. هنا مفيش خطوط وصل، اللي هي خطوط وصل الارض بمعنى ايه قصدك؟ دي ودي مثلا؟ لا هنا مفيش ظل في الارض. ماشي؟ ليه؟ لان دي ورقه طايره في الهواء. الورقه الطايره دي عباره عن، هو المشكله ان الضوء ده جاي من الجنب من البلاد. نعم؟ والله ده فكره كويسه، انت كويس يا ابني. اكتب اسمك في ورقه وافتحها تاني بسرعه. انت بتعرف تفكر، انت دخلت عماره ازاي؟ نتف ده طبعا، بس لو طفينا ده الريموت راح مع الراجل، لا مش هطفيه. في الشاشه بس، اطفي الشاشه بتاع اللاب بس يا دكتور. هو لو طفينا شاشه اللاب هي. طب هنجرب كده. هيجي لي 2 ضل طبعا، لا مش هينفع. يا دكتور الضوء مع البتاع ده كويس. ابقى اعملها انت في البيت وخلاص. دكتور يا دكتور، بص يا شباب، هي الفكره كلها ان في فرق ما بين ظل ورقه مستوى وظل مجسم. المجسم لما برمي ظل مش هينفع ده طبعا، برمي ظل ده وده وده، فبيديلك في الاخر ان هو واصلين للارض. اوكي، خلينا بس نخلص من المستوى بدل ما تتلخبطوا. عرفنا الثلاث حالات الطبيعيه بتاعت الناس المؤدبين. طب تعالوا بقى نشوف الحالات الاصعب شويه. ايه هي؟ ادي اول حاله. لو انا شفت مستوى والمستوى ده انا عاوزه بدل ما هو راس كده عاوزه مايل كده، يبقى هشوفه في البلان عباره عن ايه؟ خط ولا مستوى؟ خط. الخط ده مايل ازاي؟ ده كده مستوى. المستوى ده مايل على الوجه. مايل على الوجه يعني ايه؟ يعني هو رأسي كده عادي بس لف شويه. طب ده المفروض هرمي له ظل ازاي؟ بنفس الطريقه. تعالوا كده نشوف. هو ظله هيجي في الواجهه ولا في الارضيه ولا هيجي في الاثنين؟ ما اعرفش. تعالوا نجرب. نبدا نرمي ظل مين؟ نرمي ظل الخط مثلا ده. الخط ده اللي هو مين في الواجهه؟ فوق وتحت. تعالوا نرميه 45 و45. قابل مين الاول؟ قابل هنا الاول، يبقى طلع راسي. ادي ظل الخط الاولاني، النقطه الاولانيه. عاوز اجيب مين تاني؟ عاوز اجيب نهايه الخط 45 45